خلصنا من الفول والطعمية، دخلنا في أكلة تانية بيعيرونا بيها: الفسيخ والمش بدودو. واحد كاتب لي تعليق، معرفش والله جنسيته ايه، مصري معرفش هو ايه يعني، معرفش، بس اكيد مش مصري يعني. اكيد مش مصري، هيعيب على نفسه. واحد كاتب لي تعليق بيقول لي ايه في اخر فيديو نزلته، بيقول لي ان انتوا بتاكلوا الفسيخ معفن وبتاكلوا المش بدودو. حضرتك انا مصرية مش بحب الفسيخ عادي، مش كل الناس بتاكل الفسيخ يعني كمصريين يعني. انما كفسيخ يعني، كان نتكلم على الفسيخ، لان أنا اكيد في حد ناس من اهلي بياكلوا الفسيخ عادي جدا جدا جدا، وبيحبوا الفسيخ أوي أوي أوي، وبشوفهم بياكلوه. مش شرط ان انا احبه او غيري يحبه، زي اي اكله مثلا. الفسيخ حضرتك دي معلومه اقول لك عن الفسيخ الاول. الفسيخ دي اولا حاجه فرعونيه، يعني هو اكله فرعونيه احنا وارثينها عن اجدادنا الفراعنه. هي عاده، سمك مملح، بيتغسل وبيتنشف كويس جدا تحت الشمس، او دلوقتي ما عادوش بيعملوه كده، بيعملوه بطريقه تانية. بيتنشفوا كويس جدا بمنديل، وبعد كده بعد ما يعني لو انا بقوله غلط يا جماعه ما تزعلوش مني، انا على حسب خبرتي. بيتنشفوا كويس جدا بمنديل ملوش ريحه، ميبقاش فيه ميه خالص خالص بعد ما غسلناه كويس. وبعدين بتجيب ملح، ومعرفش بتحط عليه كركم ولا ايه، يعني على حسب اللي هم هيعملوه. وسمك مملح، يعني انت ما بتاكلش السردين مثلا، ما هو سمك مملح برضه. فالفسيخ ده يا قلب اختك او يا قلب اختك، انا معرفش دي كانت ست ولا راجل. السردين ده عبارة عن سمك مملح، بتاكله جدا، مفيش فيه اي خطورة، ولا هو سمك ني زي ما انتوا بتقولوا، ولا هو حاجة معفنة. هو ممكن تبقى ريحته صعبة شوية، لانه هو معرفش هو ليه بيبقى ريحته صعبة، بس هو ممكن يبقى ريحته صعبة شوية، بس مش مع كل الاحوال ريحته صعبة. على حسب طريقتي، هو ده الفسيخ ان احنا بنعمله كده. بيبقى ساعات ليه ريحه جامده شويه، بس والله مش مع كل الفسيخ. الفسيخ بيبقى كله ريحته وحشه، في فسيخ بيبقى ريحته حلوه جدا، وفي فسيخ بيبقى ريحته صعبه شويه. ممكن الناس اللي هم لهم في الفسيخ هم اللي يعلقوا لنا، يقولوا لنا مثلا ليه بيبقى فيه ريحته جامده وفي بيبقى ريحته. وزي اي حد في اي دوله، في ناس عندها ضمير بيبقى الفسيخ طازه وحلو، وفي ناس ما عندهاش ضمير ممكن الفسيخ بايظ مثلا. بس هو الفسيخ مش حاجه معفنه، الفسيخ هي اكله شعبيه فرعونيه. احنا ورثناها، احنا وارثينها عن اجدادنا الفراعنه، وهي عاده بناكلها في شم النسيم وغير شم النسيم. ومش كل المصريين بيحبوها، اكله زي اي اكله، هو سمك مملح. تمام. تاني اكله انتوا عيبتوا، يعني هم عيبوش عليها، بس يعني برضه افهمها لكم. اللي هو الرنجه ده يا جماعه مش سمك ني، الرنجه دي سمك مدخن، زي اللحمه المدخنه، ما احنا بناكل لحمه مدخنه. برضو ده سمك مدخن، برضو بيتغسل كويس جدا وبيستوى يعني بطريقة الدخان، معرفش ما بيعملوه ازاي، بس هو سمك مدخن. تالت حاجة استفزتني جدا جدا جدا، قالك احنا بناكل المش بدوده. يا عم كل الدود قبل ما ياكلك. احنا ما بناكلش المش بدوده ولا حاجة. الجبنة القديمة دي لو حضرتك تعرف كلها كالسيوم وفيتامينات. هتقول لي ازاي يا فالحوسه، يعني ايه ده مش؟ هقول لك المش بيتعمل ازاي، يسالني انا. المش ده بيتعمل ازاي يا قلب اختك يا اللي علقت يا، وما اعرفش انت ولد ولا بنت، والله ما قريت حتى الاسم. المش ده بيتعمل لبن رايب، لبن حليب، ما اعرفش تقول عليه لبن ولا حليب، حليب رايب، او لا ممكن يبقى عادي بتهيألي. ولو انا مثلا قلت حاجه غلط يا جماعه سامحوني، ممكن انا ما عنديش خبره قد كده، بس ما بشوف نينتي بتعمل، والدتي بتعمل، انا بقول لكم على حسب خبرتي وبشوف. وعباره عن، وبتجيب شطة حمراء او شطة ناشفة او ممكن الاتنين عادي، وبتضيف الشطة الحمراء على اللبن اللي هو الحليب الرايب دوت. على ايه تاني؟ استنوا اما افتكر. شطة حمراء على حليب طبعا على ملح، وطبعا بتزود الملح حسب ما انت عايز. تمام. وبنجيب الجبنة القريش اللي هي الجبنة القريش الفلاحي اللي احنا كلنا بنحبها، جبنة عادي جدا. تمام. ما انتوا بتاكلوا الجبنة الرومي بتبقى قديمة وساعات بتبقى مش حلوة. ونجيب الجبنه القريش بنحطها فيها وبنسيبها لما تقدم. وفي حاجات بتيجي الجبنه لو عملت دود بتترمي على طول، لان ما فيش حد في الدنيا ياكل دود. يعني انت لو شفت في الجبنه القديمه دود، لو انت شفتها وكلتها يا خي خي خي. هي الجبنه تتعمل بالمنظر ده بلبن وشطه وملح. هو ده المش المصري اللي احنا بناكله، لبن. يعني احنا اصلا بناكل، يعني احنا اصلا المش ده بيتعمل من الحليب، يعني احنا بناكلش حاجه وحشه.
هو ده المش بدود. لو لقينا فيه دود بيترمي، محدش بياكل عمره الدود. بنحط له بقى حبه البركه، بنحط له حاجات كتير، ما بتطلع بقى حته الجبنه القديمه دي كده، وتحط على بقى شويه زيت وحبه طحينه. والله العظيم ما حد يقدر يقاوم الاكله دي اصلا. ما حد يقدر يقاوم اكل الجبنه القديمه اللي تقول عليها بتاكلوا المش بدود. كل دود قبل ما ياكلك. هو ده الاكل بتاعنا، انت بتعيب عليه؟ اكل يشرف اي حد. كل دولة عربية، كل دولة في العالم، العالم العربي، كل واحد متميز بأكلة معينة وبيحبها. بدل ما انت ما تعرفيش عن الأكلة دي حاجة، ما تتكلميش وتفتحي بقك. انت كلتيه بدودو، دي حاجة ترجع لك. انت كلت المش بدودو، دي حاجة ترجع لك. انت واحدة بتاكلي حاجة بدودها يا. انما احنا كمصريين بنلاقي حاجة بتدود تترمي وبنعمل غلا. مش بيتعمل باللبن والشطة. انا بس طلعت ارد على التعليق ده عشان طريقة يستفزني جدا جدا جدا، واقول لكم باي باي.